أزول، مساء الخير عليكم الحباب، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هاد la vidéo تلقاكم في سعادة وهنا وتيسير. حبابي اليوم راح يكون روتين بزاف spécial، تبعوا حتى الاخر راح يعجبكم بزاف la vidéo، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم la vidéo. يعني كملوا حتى الاخر وتشوفوا كيفاش انا نحتفل براس السنة الامازيغية. يعني هنايا رغم الغربة، رغم البعد على البلاد ديالنا، بصح دائما انا متمسكة بالتقاليد والعادة والعوايد، ونحب يعني نعلم التقاليد ديالنا لوليداتي. هنا حباباتي بعد ما كملت درت la marche تاعي تاع الصباح، directement دخلت للدار. بديت بهذاك السفنج، حنا نقولوا له السفنج في المنطقة ديالنا، وكاين اللي يقولوا له الخفاف. حنا المنطقة ديالنا صحاب زينة نقولوا له السفنج. راح نديروه لكم على الطريقة تاعنا حنايا في بلادنا، نديروه غير بالسميد، ما نخلطولوش كامل la farine. هنا درت كمية صغيرة تاع السميد ارطب، زدت عليهم الملح، زدت عليهم مغرفه تاع السكر. يعني هاد المغرفه تاع السكر راح تسهل لنا التفاعل تاع الخميره. وزيد تاني كي نقليو الخفاف ديالنا في المقله راح يجي la couleur تاعو شابه. وزدت عليهم غرفة تاع الخميره الخبز. راح نطم مليح العجينة تاعي بالماء normal ماشي tiède، راح نطم مليح هذيك العجينة. بعد ما نطمها كيما راكم تشوفوا هذا هو القوام تاعها، ما نديرهاش بزاف جارية bien sûr. راح نبدا نعرك السفنج ديالنا، نعرك قبل 15 دقيقة ولا 20 دقيقة هكذاك الناشف في الناشف، voilà، حتى نحس هذيك العجينة بدات تطرى بين يديا ونحس باللي ولات lisse. سمحوا لي، voilà، حتى نحس لها بلي ولات lisse باش نبدا نزيد في الماء. هنايا دوكا نبدا نزيد في الماء ونعرك مليح، نزيد في الماء ونعرك مليح. هذه هي الطريقة حتى العجينة تاعنا تطلق مليح روحها، حتى نحسوها باللي طلقت مليح روحها وتولي élastique. دوك راح نوري لكم يعني القوام اللي حبيت نوصل لها. يعني هذه هي الطريقة، وإلا ما عركتوش الخفاف ولا السفنج ديالكم ما راحش ينجح. يعني الخفاف ماشي كيما المسمن تخليه يريح ومن بعد تقولي ما نزيدش نعركو، non. يعني السفنج يحب مليح العريك. voilà، هنا شوفوا بعد ما بدا يطرالي، هنا بدا برك يطرالي، مازال ما طراليش كيما حبيت. شوفوا الطريقة كيفاش نخبطوا. كي تخبطوا هكا العجينة ديالكم راح تجي لكم السفنج ديالكم ولا الخفاف راح يجي بزاف خفيف وهشيش. شوفوا كيفاش ولا élastique، شوفوا يعني كيفاش، يعني هنا تعرفوا باللي دلكناه مليح. voilà، دوكا هنا كملت زدت له هكذاك 15 دقيقة في الدلك، في الدليك ديالو. هنايا راني كما شفتوا كنت دهنت le bol ديالي بشوية زيت، وراح ندير هذيك العجينة داخل ال bol ونخليها تخمر. انا هنايا خليتها تخمر le temps حتى طيبت الفطور ديالي، حتى طاب لي الفطور. هنايا خليتها تخمر، غطيتها بال papier film وخليتها هكذاك قولوا 3 سوايع ولا 3 سوايع ونص. chaque fois نشوفها طلعت نروح نديغازيها ولا نكسر لها الخميره. انا كنت هنايا كسرت لها الخميره 4 مرات ومع الاخر باش قليته. هنايا حتى كملت الفطور ديالي كما راكم تشوفوا، خليتها تخمر هذيك العجينة ورحت للفطور. انا صورت لكم غير لقطات هكا باش تشوفوا كيفاش انايا يعني درت التحضيرات تاعي تاع هذا النهار. voilà، هنايا درت الكسكس الاحمر، درت طعام الاحمر. هاد المرة ما درتوش باللوبيا ماشطو والقرعه كيما كنت حطيت لكم la recette ديالو. هنا هاد الخطرة درتو بالخرشف واللفت والزروديه، وزدت عليهم الكابويه الحمراء ولا القرعة الحمراء. انايا هنايا اللفت كنت سبقت فيه كي كان يتقلى الدجاج، كنت قليته مليح مع الدجاج، خاطر راكم تعرفوا هنايا ما يجيش، يجي شوية عاصي، c'est pour ça سبقت به. هنايا دوكا كي طابت لي شوية داك الدجاج والحميصه هذيك بدا يتما بدات تدخل لهم طياب، هنا رميت عليهم هذيك زروديه باش ما تدوبليش bien sûr. بعد ما طيب لي من بعد هذيك زروديه وهذاك اللفت تاني كي يطيب لي، راح نزيد عليهم الخرشف، parce que انا الخرشف كنت غليته من قبل. voilà، نحيت له كامل هذيك المرورية et tout، ما غليتوش حتى طاب كامل، mais وشنو درت، غليتو نص طياب. voilà، وهنايا دوك راح يكمل طيابو مع هذيك الخضرة والدجاج. Voilà، هنا بعد ما يطيب لي هذاك الدجاج، راح نحي الدجاج تاعي باش ما يتفتتليش لداخل la sauce، باش من بعد نرمي الكابويه، يعني الكابويه ولا القرعة الحمراء هي اللي راح تكون الاخرى في طيابنا. هنا راكم تشوفوا، راني نوريكم برك هكا لقطات، يعني هذا الطعام راهو بدا يفور، يعني خلاص هنا ما قعدليش بزاف باش يطيب لي الفطور. سبقت به يعني هكذا باش كي يجوا من الدراري، يجوا من المسيد والراجل يجي من الخدمه، يعني باش تكون الفطور واجد وناكلو كامل كامل ensemble. راكم تعرفوا يعني اليوم شوية spécial، مناسبة هكذا، نحبوا نطمو. احنا هنا في الغربة يعني ما يهمناش وشنو هي المناسبة، بصح تهمنا هذيك القعدة العائلية اللي نقعدوها ون profit يو، يعني نقعدو كامل كيف كيف. راكم تعرفوا احنا في الغربة هنايا محرومين على هاد الملمه العائليه. Donc هذه هي الطابله تاعي تاع الفطور. شوفوا، ان شاء الله نتمنى تعجبكم. نسيت ما قلت لكمش، هنا كنت درت مع الاخر درت شوية عصبان، راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، كنت درته معاكم في القناة تاعي، اللي حبت يعني تحضروا ولا. صدقوني جا ما شاء الله، البنه ما نحكي لكمش. شوفوا هذيك المريقه كيفاش جات، يعني ملبيه، جات كيما هذيك تاع العراس، شهيتكم في الجنه. والطعام تانيك جا ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم la table تاعنا. كما راكم تشوفوا، يعني كاين بزاف الناس، كل واحد كيفاش يديروا. يعني في المنطقة تاعنا يديروا تانيك طعام تاع يقولوا له سبعة يسوفر ولا كيما نقولوا سبعة خضاري. كاين اللي يخلط له même هذيك اللوبيا تفصاص، كاين اللي يديروا بالقرنينه، كاين يديروا تانيك بالفول، هذاك الفول المدشش، كاين اللي يديروا بالقديد في هاد المناسبات. Mais par contre انايا حبيت ندير هاد الطعام تاع الخرشف، انا نموت عليه والدراري تاني كيموتوا عليه aussi. Donc حبيت نبدل شويه. دائما دائما الناس، كاين الناس اللي يقول لك يديروا رشته et tout، mais حنايا في المنطقة تاعنا ماشي تاع الرشته. الرشته تقعد عاصميه، bien sûr في المناسبات اللي نحضروهم عندها، يعني شي مناسبات لازم نحضروا الرشته وطعام ابيض. Mais par contre حنا نديروا هاد الطعام ويديروها خداشن، يديروا اقزول وفازين. Mais وشنو، سبحان الله، انا حبيت كل واحد يدير واش ياكلو صحاب الدار. Voilà، بعد ما كملت هذاك الفطور رحت directement لهذاك الخفاف. شوفوا، بديت نقلي فيه، يعني صدقوني فيه خدمة صح، بصح فيه بنة وحاجة واحدة أخرى، تحسي باللي راكي في دار والديك. نشفى هكا زمان كي كنا صغار، تنوض يما في العيد ولا هكا في العيود، ولا تنوض الصباح تلقايها تقلي وهذيك ريحة الخفاف ولا ريحة السفنج تشميها من الكوزينة. الله الله، ربي يحفظهم وربي يعني ربي يحفظهم لنا ويخليهم تاج فوق رسالنا ان شاء الله، والهلا يحرم كل مؤمن على والديه ولا ريحه والديه. Vraiment يعني كي كنت نقلي فيه ولا غير جاتني هذيك الريحة تاع الصغر. سبحان الله، كانت يما ربي يذكرها بالخير، كانت هكذايا في العيد ولا زعما كي تكون دخله تاع المسيد ولا، دائما تلقايها صباح ربي هكا تشمي في ريحه الخفاف هكذا، يعني ما شاء الله. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا بديت نقلي فيه، يعني صدقوني جا ما شاء الله، جا خفيف، جا هشيش وجا فارغ من الداخل. انا اللي ما نحبوش وكليت منه، والله العظيم انا ما نحبوش بالبزاف، انا نحب غير هذيك الاجواء اللي نحضروه بها. والاخر انا نحب بزاف المسمن على الخفاف. Mais par contre ولا غير كليتو وجا ما شاء الله، شهيتكم في الجنه. نتمنى ان شاء الله تجربوه. يعني نصيحة ما ديروهش هذاك اللي نديروه، كاين ناس بزاف يديروه ب la farine، تاع la farine ما يجيش بزاف بنين وما يجيش صحي، يعني الفارينه راهي ماشي صحية بزاف كيما السميد. Voilà، راح نكمل هكذايا يعني القليان تاع الخفاف ديالنا وتشوفوا كيفاش حضرت للسهره. يعني هنايا باش للامانة برك ما كنتش درت غير الخفاف، كنت درت même البراج. Voilà، le même jour كي كملت كنت قليت هاد الخفاف و directement رحت درت البراج. Mais ان شاء الله يا ربي راح نخلي لكم الوصفة في فيديو لاحق ان شاء الله، باش ما حبيتش نطول لكم برك la vidéo. راكم تعرفوا la vidéo كي تجي بزاف طويلة تانيك ما نحبش نطول عليكم، باش هكذايا la vidéo ما تجيكمش سامطه. Voilà، ان شاء الله راح نشارك معكم الوصفة تاع البراج لاحقا ان شاء الله في الفيديو واحد. واحد اخر. بابي كيما راكم تشوفوا، حبيت اليوم نهضر لكم على واحد الحاجه. الانسان لازم يكون بزاف متواضع في هذه الدنيا، يعني الانسان اللي يكون متواضع راح يربح محبة الناس وراح يربح البشاشه تاع الوجه، والناس كامل تولي تحبه وتولي تعزه، خاطر الانسان المتواضع تلقاه يحب كامل الخير للناس ويحب كامل الخير لحبابه. اما يعني العكس تاع الواحد اللي يكون متكبر تلقاه يحب غير روحه، تلقاه يحب غير الدراهم، وتلقاه يشوف روحه بزاف حاجة كبيرة، autant que تلقاه ما يعرف والو، تلقاه غير ربي بالك عطالو غير زوج دورو في دنيتو ولا. Autant que au contraire الا عطالك ربي مليح تعاون هذاك الانسان، مليح تفرح به، مليح شغل تعز الانسان وتعز هذيك النعمة اللي عطاها لك ربي وتسيي تعاون الناس بها. هنا حبابي وصلت للتحضيرات تاع السهره، يعني نتمنى ان شاء الله تعجبكم الطابله ديالي. واش نقول لكم، يعني جات ما شاء الله. هاد la tarte تاني كان اللي درتها، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. يعني عندكم تانيك la vidéo اللي حبت دير هاد la tarte راهي محطوطة في القناه، كنت درتها معاكم وشاركتها معاكم في العيد الميلاد تاع الام ديالي. نتمنى ان شاء الله تزوروا هذيك la vidéo اللي الا حبيتوا ديروا هاد la tarte. وهنايا هذا هو التراز اللي كنت يعني شوية شوية هكذا درنا شوية جوز، درنا شوية الكرموس هذا اليابس، حنا نقولوا له انيغمان ولا نقولوا له ثازرت. هنايا درت شوية حلوة، شوية شوكولا، درت شوية كاوكاو بقشور وهكذايا، يعني باش برك نفرحوا دراري ويعرفوا هاد التقاليد هادو، باش هما تاني كيزيدوا يوروها للدراري ديالهم ولوليداتهم. هنايا هكذايا احتفلنا شوية بدلنا شوية la routine ديالنا كيما راكم تشوفوا. هاوليك الخفاف اللي كنت درتو، هادوك البراج اللي كنت هضرت لكم عليهم، يعني جاو ما شاء الله. واش نقول لكم، هنا الخفاف كان شوية برد، mais وشنو والله العظيم حنايا قبل ما ناكلوه دائما نديرو هكذا في شوية في ال micro-ondes نسخنوه باش ناكلوه. راكم تعرفوا انا وحده نحب كي ناكل هاد العجاجن نحب نسخنهم شوية برك هكايا في المقلايه في ال micro-ondes. هنا حطينا كامل هذيك الطابله الشابة الامازيغية ولا القبيليه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم لهاد الاجواء، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo. لا عجبتكم bien sûr la vidéo ما تنساوناش بهذاك ال like يا الحباب، راني نشوف فيكم شغلكم تنساو هذاك ال like. واللي عنده الحباب ديالو ولا الاصدقاء ديالو، يعني نتمنى ان شاء الله تشاركوا la vidéo ولا تبارطاجيو la vidéo باش تعم الفائدة وتحفزونا تانيك شوية. Vraiment حنايا رانا نقدموا لكم كامل واش نقدروا عليه، ومازال راح يكونوا بزاف المفاجات منا الفوق. نتمنى ان شاء الله نكونوا عند الحسن الظن، وإلا عندكم اقتراحات ولا ما كان ما عليكم غير تخلوا لنا تعاليق، تخلوا لي تعاليق هكذايا باش نديروا لكم واش حبيتوا ونشاركوا معاكم واش حبيتوا. Voilà راني نوري لكم كيفاش جاو هذوك البراج، واش نقول لكم جاو كي الكاطو. راح نحط لكم الفيديو اللاحق ان شاء الله، راح نحط لكم la recette وكيفاش كنت حضرتهم. وهنايا الحباب راني راح نشربوا قهيوه مع الليل هكذايا. كاين اللي يشرب لاتاي يشرب لاتاي bien sûr، وكاين اللي راح يشرب قهوة حليب. انا من محبين القهوة، c'est pour ça انايا درت هكذا le café. هنا راح نقطعوا هذيك la tarte. نقول لكم اسكواسا مكاس، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. هذه لي سكواسا مربوح في اللاوند في اللانغ ان شاء الله. ان شاء الله ربي يكون يصوض المرغوب ان شاء الله، يكون يصفرح ربي ان شاء الله الحباب ديالي. ما تنساونيش بهذاك ال like، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو لاحق.